غرقان، شارع غرقان. ايه هسه ما شلون استاذ حيدر حبيبي؟ اجا مدير ناحية باوع ومشى كل شيء ما صار. شغل الدولي ما عندك رأي؟ ها. هاي شوف هذا العمد بس طلعت العمد طالع شوفه. ها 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 لا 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 لا. هسه الحج كيف يا هذا؟ هناك ما هنا وين؟ والله على الشارع عجيب. وين اخليك اياها؟ ها؟ وين اخليك اياها؟ هذا حج بيت حجي. خيمة؟ اي جايبين خيمة مع الصبح. طبعا جايبين خيمة. انا كل شيء عندي. الصبح بعد بالليل وتروح. ننصفها لك بالجوبه حجي. عم بالجوبه ما نروح. شلون؟ ما ادري. حجينا هم وين وين جوبه هم خضرة جوبه هم خضرة جوبه هو ينزل على الجوبه. لا مرتفع الجوبه. حجي اذا صبتها مرتفع ما يوصل. هذا عليك المي شلون؟ تخسرها؟ يعني شلون؟ تخسرها؟ شلون اخسرها؟ ها العشرة. شلون دولة عندها خيمة ما في. مو دولة عندنا. مو دولة عندنا. ويا وينهم الدولة؟ جايتك دولة بعد. لان عينا لما ماشي. انا جاي اعينك، انا منظمة انسانيه جاي اعينك. نعم الله يعينك. اقول لك سويت لك مكان تجي يمي لو ما تجي يمي، انا يمي. ماخذ عيشتك غادي على خيمة ماخذها غادي. ترى احسن حجي. شغله اضطراريه يعني مو مساعدات وكل شيء حجي. مو شغله هي يوم يومين. الله يريد. انت قاعد يوم ما قاعد. تاخذ لك يوم يومين الله يسهل عليكم ان شاء الله. هو هذا بعد ينشف الماي هذا. ينشف. والله بعد شهر. الله موجود ودعتك ينشف كله. شهر ما ينشف. مهدي هادي بس اعطونا مجال شوي، انت تعبان انا وياك، بس اعطونا مجال شوي. مجال خليه يشوفون مكانهم، خليه يشوفون. يلا شوف مكانك، شوف مكانك. عيوني. احنا هسه اشتغلوا انتم ايش تسوون سووا. نرتاح من يوم. وافقوا هم مؤجرين. اي نعم الله عليهم والله. اليوم يا الدم ابو ليث، ابو ليث مرخصتك. طب خلي يسمعوني يا وليد. يا عمي يا وليد. سحب استاذ. والله سحبه ما يقعد يتريق هاي يغرق يلا يطلع. هذيك. بس من هذا استاذ العزيز الصبح. ها والعرب ترى يعني على وشك الغريج، بس هم اليوم شافوا ماكو ماي شوية هسه في الناس شوية كواكب، بس راحوا الليلة يغرقون، الليلة جايهم ماي يعني بيننا الخيم وهم يجون من كيف ماكو غرقانين. حجي ما يصير نبني على الفارغ، ما يصير ما يصير. اللي امر حج هناك ما يقدر، ما يصير ابني على الفارغ هذا. يعني تستلم هذا عندنا مخيم. انتم ليش ما تسجلون باسماكم مخيم؟ سجلوا اسماكم. يسجلون ما سجل. هسه من ينصب له خيمة؟ تقعد بيها تقعد، ما تقعد يجي ياخذها منها. حدث. ما يريد هسه، هو يريد هسه امرك هسه. لا ماكو يريد هسه. يقعد فيها عاد. جيب لك عيالك تعال هناك. زحمة عليكم. يا حجي يا اخوان الله والديكم، اللي يريد ينصب خيمة يقعد بيها سكن خليه يقول ننصب له مخيم هنا. يا اللي يريد، يا اللي يريد اخوان. 20 احنا مستعدين. ما حد يريد. احنا واقفين على الخال بلاش. عمي ما حد يريد. استاذ انا يغرقون. مو هذا المكان، هو هذا المكان سويناه مقر لهم. هذا وين اروح الليلة؟ وين انام؟ قلنا له يقول الا تنصبوا لي بيت. هو انت بيتك غرقان شلون ننصب له؟ اذا خيمة بس خيمة. والله محتاج كثير. كلنا من وراء تحبون هسه ننصب لكم ننصب، ماكو اشكال عندكم هسه مو دنيا الليل، هسه اي واحد منكم من يرغب. اخوي انت اكو واحد يرغب بيكم اخوان. تجي تحب هسه ننصب لك، هاي السيارة موجودة والغراض موجودين. زين. استاذ جاسم. نصب لنا فد 10. احنا العشرة مني نعطيها يمنا. احنا هو مسالة شغلتنا، احنا مو ننصب وننتظر مستاجر يجي، احنا عملية اكو ناس ما عندها سكن نسوي له ايواء سكن. انا هسه اليوم اسمح لي، انا من الصبح اللي جاي ما بقى واحد ما خابر عليكم، منطقة منكوبه بالشوارع، الاطفال تمرضوا ما عندهم سكن باقي. اسمح لي، احنا جينا هنا، انا باكر هسه بال4 الصبح يجيني نداء بدره، انت عبالك اجي هنا؟ لا، مرة ما اجي هنا. مرة خصتك بدري. بس اذا عندك هنا هسه بناء مرة خصتك يعني يصير انا ما اقدر. انا مثلا انا وفلان وفلان، يعني ذول الاشخاص يستلمون من عندك هسه خيمة تبنيها لي واستلمها بذمتنا، يعني يصير هيك. احنا ما دام اكو فد مجال يقول من ساعة ما ادري من جماعتنا قال لما الفاس يوقع بالراس، اكو فد مجال يجوز من النصليه لهيك عندنا باقين، واذا نتضايق يعني كل من مستلم خيمته بذمته بيها يعني هاي اشكال. بدون ما انصبها احنا المكان هذا ما متاح. يا ولد يا ولد يا ولد، انتوا اهل المنطقة، بس من رخصه الاخ يا ولد. احنا هذا المكان استاذنا من السادة على مود نحط فيه، والناس همين عندهم وقت محدود، وقت محدود، يعني نقدر نستغله يوم يومين ما يصير الوضع زين. يعني خلي ببالكم هذا، نتمنى منكم انتم اخوان، يعني هذا المكان احنا اجانا يعني وباسمنا صار، ما نريد واحد يتجاوز لا على سيارة، صح انتم منكوبين. لا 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 لا. يعني خلي ببالك بيتك هذا.